الجوز دول فاضل لهم بالظبط اللي هو دوت اللي هو فاضل له شهر او شهر ونص ويشتغل. ماشي. ودول فاضل لهم شهرين ويشتغلوا. هم على فكرة بس الكاميرا مش موضحة الصورة، بس هم فاتحين ألوانتهم فاتحة يعني. دلوقتي الجزء الاسترالي شغال الجزء ده، النتاية البيضة والدكر الأصفر شغالين الحضانة بتاعتهم يعني. وبايدين كمان هم، بايدين هم. لو هتاخدهم خدهم ببيضهم بقى. ودوت جزء استرالي تاني أصفر، النتاية اللي على واقفة على الأكل هنا، والدكر واقف على الميكس، اللي الدكر واقف على الأكل وهنا النتاية. شباب بايدين وبايدين هنا هم، جزئين الاسترالي كده بايدين.